عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كيف ما كتلاحظوا درت واحد الماسك واعر البنات لتبييض البشره او كيبيض البشره، بغيت نبارطاجيه معكم. وفي نفس الوقت هذا الماسك كديروا به جوج ماسكات، واحد للتبييض ديال اللون وواحد ديال التجاعيد. غنخليكم البنات مع الفيديو. ومهم البنات في هذا الماسك هو الحمص، يا اما ترطبوه بليله كامله يا اما تطيبوه تاخذوا منه بلا ملح، تاخذوا منه واحد الكميه كما كتلاحظوا. انا خديت منه نصف قرعه. دابا البنات انا غندوزو نحضروا هذا الماسك اللي غنليه فيه جوج ماسكات، واحد لتوحيد اللون والبشره وواحد للتجاعيد. كما كتلاحظوا البنات انا غادي ناخذ هذه اللي غادي نطحن فيها ديال العصير، كطحن مزيان. غادي نوضع الحمص كما ذكرت لكم، اما مسلوق او مرطب، هو هذا واحد الكميه. وغادي ناخذو كما ذكرت لكم. سمحوا لي قطعت الفيديو، واحد كان كيصوني بالطونوبيله ديالو. غادي ناخذ دانون مسوس البنات، ويكون بحال ما تشكل البنات، يكون كريمي بحال ما، ماشي داك اللي كيكون يعني قاصح، خاصو يكون كريمي بحال ما تشكل البنات، ما كيكونش داك اللي. غادي ناخذ جوج ملعقات كبار بحال ما تشكل عامرين البنات. نزيد واحد شوي صافي بحال ما هكا. دابا انا غادي نطحنو مزيان هذا صافي البنات. غادي نرجعو في نفس القنينه اللي كانت فيها، صافي غنرجعوه كما كتلاحظوا. خصنا نحصلوه عليه بحال ما تشكل البنات، بحال الكريمه. صافي البنات هذا دابا مني كتحتفظوا به بالثلاجه، هذا كتبقى محتفظين به بالثلاجه يعني السيمانه كامله. ديري يوميا البنات، يوميا. غادي ناخذ منه واحد الكميه اللي غنعمل بها انا لوجهي، ولا بغيتي تعملوا ليديكم ولا المرافق ديالكم والعنق ديالكم غادي تزيدي كميه اكثر بحال ما غادي ديري على حساب الوجه ديالك وعلى حساب المرافق ورجليك، الا بغيتي حتى رجليك. غادي ناخذ دابا، انا غادي ناخذ يديا والوجهي والعنقي. غادي ناخذ البنات هنا ملعقه صغيره ديال النشا بحال ما تشكل. وغادي ناخذوا الغسول الابيض البنات، راه موجود ومتوفر في اي بلاصه، هو هذا. انا جايبه معايا من المغرب هذو البنات، وهاد الوصفه غديروها غير السيمانه وغادي تلاحظوا الفرق. وقت اللي غايبه لكم غتستعد بحال ما ملعقه صغيره صافي. كنخلط حاولوا تحصلوا على كريمه بحال ما تشكل البنات. هذا بالنسبه للتبييض اللي بغى يوحد اللون ديالو او تبييض البشره ديالته. وبالنسبه للماسك الثاني البنات، وهذا البنات الماسك الثاني ديال التجاعيد، هذا كنديرو يوم ويوم لا، ولكن كنديرو بدقيق ديال الروز. انا نوري لكم اللي هو هذا البنات، راه فرينه ديال ريزو، راه موجود البنات. غادي تمشيو للبلاصه اللي كيديروا فيها داكشي طبيعي، يعني بحال الفرينه ديال الروز، فرينه ديال الحمص، فرينه ديال الخرطال، يعني الشوفان. البلاصه هاد غتسيبو حتى هذا. انا خديتو البنات اللي هذولا اللي ملي كيكونوا موجودين في ايطاليا، راه خديتهم من اوشان. هذا هو الفرينه ديال الروز. غادي ناخذوا هذا بالنسبه لا بغيتو مره يوم ويوم لا. غادي ناخذوا ملعقه صغيره بحال ما تشكل، وكنخلطوا مزيان البنات بحال ما هكا.
وكنطبقوا على البشره ديالنا وكنخليوه حتى البشره ديالنا كتشد مزيان، يعني كتبدا راجعه، يعني كينشف وكتحسوا بها بحال كتشكر في البشره ديالك يعني. صافي مني وما تحركوش البنات، حاولوا ترتاحوا. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. هانتوما البنات كما كتلاحظوا من بعد ما غسلته راه من اول مره كتستعملوا راه كيعطي النتيجه. وانا راه ماشي اول مره كنديرها، مره سيمانه في الشهر. هاد الوصفه كنديرها سيمانه في الشهر، يعني حتى كنكمل يوميا حتى كنكمل هذيك القرعه. وهذا غنخليه حتى الليله البنات، هذا ديال الروز، وكنديرو حتى هو لوجهي. ومني كينشف كنسقل كما لاحظتوا في الفيديو، هذاك الماسك حتى كيتجمع وعاد كنمشي نغسلو البنات. وملي كنغسلو حاولوا توصلوه بحال هاد البونجات هادو كيتباعوا في الدي ام. وملي تغسلو طلع بحال هكا، سردوها ومسحوا بحال هكا، سردوها ومسحوا بحال هكا، سردوها ومسحوا دائما من الفوق بحال هكا، طلعوا سرحوها ومسحوا بحال هكا دائما البنات، دائما بحال. وهنا كذلك كتمسحوا بحال ما طلعوا من الفوق وكتمسحوا حتى كتمسحوا كلشي بهاد البونجات. راه كيتباعوا اما صفرين ولا بيضين، كيتباعوا في الدي ام خاصين بالوجه. انا كنغسل البشره ديالي غير بهاد البونجه البنات. وبالنسبه مني تساليو بالليل، من بعد ما انا دابا غادي يطول عليكم فيديو، هذا انا غادي نديرو بالليل. ومني غنسالي غادي ندهن وجهي بالزيت ديال الكوك. انا غنوري لكم اللي هو هذا البنات، شيا اول دي كوكو. انا راه ديجا كنستعملو. دهنوا بيه وجهكم ملي تبغيو تنعسوا، خذوا واحد شويه ودهنوا بيه وجهك كامل. البنات ما تدهنوا بالزيت، اي زيت عندكم، اما هذا الزيت ديال الكوك ولا زيت ديال الكوك ولا زيت ديال اللوز، او تقدروا تعملوا اي كريم كتعملوا ديالكم ديال الليل. لان ضروري البنات من بعد ما كديروا هاد الماسكات ضروري ما تدهنوا البشره ديالكم باش تبقى دهنيه وتبقى رطبه، ما تبقاش ناشفه وتقدر تقسم ليكم، يعني تولي شاحبه وتبقى مقسمه ليكم. ضروري نتوما من بعد ما كديروا هاد الماسك شويه البشره باش كتحيدوا هذيك القشره الميته، ضروري نتوما ترطبوها باي زيت من الزيوت او
ديال خاصه بالبشره او شي كريم اللي كديروا نتومايا. هذه نصيحه مهمه للبنات. والسلام عليكم.